سياسيين كبار ورجال اعمال وحتى ناس في السلطه، لدرجه ان في اشاعات قالت انها اتعاملت مع وزراء ومسؤولين كبار جدا. فلوس كتير جدا ابتدت تنهال عليها. هي وجوزها اشتروا بيت كبير وعربيه غاليه وذهب ولبس غالي، بقوا عايشين حياه ملوك. كل ده من وعودهم الكذابه بالسحر. لكن اخطر زبون جالهم كان سياسي اسمه مازلان ادريس. ده كان راجل عضو برلمان وكان عايز يقوم مكانته اكتر، يوصل لمناصب اعلى. ادريس لجأ لمنى وفعلا دفع لها مقدم كبير، وهي وعدته بالثروه والسلطه. قالت له انها تديله اغراض سحريه كانت مملوكه للرئيس الاندونيسي السابق، وطلبت منه ساعتها حوالي 2.5 مليون رينجا بعملتهم، يعني في الوقت ده كان ممكن يساوي تقريبا مليون دولار. ادريس صدق وفعلا دفع ادريس 500 الف كتأمين، واداها ملكية 10 اراضي كضمان عشان يبقى مجموعهم 2 مليون. لكن لما ما شافش اي نتيجة ابتدى يتوتر، وفي اللحظة دي منى خططت مع جوزها وشريكهم اللي كان اسمه حسن لأسوأ حاجة ممكن تحصل. وفي ليلة 18 يوليو 1993 منى وجوزها قالوا لإدريس انك لازم تيجي البيت عندنا عشان لازم نعمل طقوس وتعاويذ عشان يتحقق مرادك. والبيت ده كان في وسط الغابة، الجو كله هناك كان غامض، حتى شكل البيت، والبيت كان مليان بالبخور. المهم ان ادريس افتكر انه داخل على جلسه سحر هتفتح له ابواب المجد، ومنى ساعتها قالت له نام على الارض. منى ابتدت بالطقوس، كلام مش مفهوم وورد